Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في هذه لا فيديو. اليوم غادي نديروا واحد الكيستيونير، يعني اسئله واجوبه على لا بواط ا ميرفي من شابيتر 1 حتى شابيتر 12. غادي نبداو بشابيتر 1 باش نعطيو لكل شابيتر الوقت ديالو ونجاوبوا على الاسئله اللي غادي نعطيكم. هاد الكيستيونير سي عباره عن كيو سي ام، يعني كيستيون اشوا مولتيبل. غنعطيكم سؤال واحد معاه بزاف ديال الاجوبه وانتم غادي تختاروا الجواب الصحيح. يعني كل سؤال غنعطيكم معاه 4 ديال الاجوبه وانتم غادي تختاروا الجواب المناسب. انايا بيان سور هنا ديجا مختاريه الاجوبه، ولكن غادي نناقشوهم وغادي نشرحوهم وغادي نذكروا كما العاده بكل سؤال او بيان بكل جواب منين جناه ان بارتي في لو رومون ديال لا بواط ا ميرفي بيان سور. دونك غادي نبداو سؤال بسؤال وغادي نبداو نجاوبوا على الاسئله ديالنا. تبعوا معايا هاد لا فيديو باش اللي مازال ما فاهمش مزيان لا بواط ا ميرفي غادي يفهمها عن طريق هاد السلسله ديال لي فيديو اللي غادي ندير لكم. كل شابيتر غنديروا عليه فيديو، داكوغ، وكل شابيتر غنعطيكم فيه دي كيستيونير بزاف ديال الاسئله كما كتشوفوا، غنحاولوا نجاوبوا عليهم ونحاولوا نناقشوهم. ونبداو بالسؤال الاول، غادي نقراوه ونشوفوا الجواب اللي كيناسبو. Comment appelle-t-on la littérature à laquelle appartient cette œuvre? دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي نظره شامله على هاد لوفر ديال لا بواط ا ميرفي. يعني في نظركم شنو هي لا ليتيراتور، وبيان شنو هو الادب اللي كينتمي ليه، ولا النوع الادبي اللي كتنتمي ليه لا بواط ا ميرفي، اللي كينتمي ليه هاد المؤلف، هاد الغومون هذا. واش لا ليتيراتور arabe d'expression française، واش la littérature marocaine d'expression française, واش la littérature africaine d'expression française, ou bien la littérature marocaine d'expression écrite. bien sûr حاجه وحده خاصنا نبقاو عاقلين عليها ونعرفوها كيفاش كتكتب باش حتى لا تحط لينا هذا السؤال نعرفو كيفاش نجاوبوه. la littérature à laquelle appartient cette œuvre هي la littérature marocaine d'expression française. علاش؟ اولا الكاتب ديالنا مغربي، يعني الثقافه ديالو ولا الادب ديالو فهي مغربيه، ماشي عربيه ماشي افريقيه، مغربيه. لا ليتيراتور الادب ديالو مغربي، ولكن باش كاتبو باش معبر عليه، يعني باش كنقراو حنا هاد لو رومون كنقراوه بالفرنسي بالفرنسيه. يعني هذا هو المعنى ديال الجواب ديالنا، هو ادب مغربي وفيه كلمات اللي مغربيه، ولكن كنعبروا عليه كتابه فرنسيه. هذا هو الجواب ديال لا ليتيراتور à laquelle appartient cette œuvre, la littérature marocaine d'expression française. On passe pour la deuxième question. Quelle est la date d'écriture de la boîte à merveilles? التاريخ فاش تكتبات la boîte à merveilles، ماشي فاش تنشرات، ماشي la date d'apparition mais la date d'écriture. donc تكتبات la boîte à merveilles bien sûr في 1952 والنشر تنشرات في 1954، ولكن حنا غنجاوبوا على قد السؤال ديالنا. قال لك لا دات ديكريتور دونك 1952. très bien. la troisième question كتقول quel âge a le narrateur؟ شحال العمر ديال le narrateur؟ il a 6 ans، عنده 6 سنوات. le narrateur اللي هو سيدي محمد. السؤال الرابع كيقول لنا quel sentiment est exprimé au début du chapitre؟ يعني شنو هو الاحساس اللي لقيناه ولا اللي موجود في الاول ديال شابيتر واحد باش بدا كيعاود لينا لو ناراتور. يعني شنو هو الاحساس اللي لقينا؟ بيان سور احساس واحد اللي كاين اللي طاغي بزاف على هاد لو رومان واللي موجود بزاف هو احساس ديال لا سوليتود، ديال الوحدانيه ولا الوحده. يعني باش حتى ما عرفناش نجاوبوا واش لا بور واش لا جوا واش لا سوليتود، غنشوفوا الاحساس ولا الشعور اللي هو كيحس به لو ناراتور ومعروف سيدي محمد بهذا الشعور هو الوحدانيه ولا لا سوليتود. très bien. pour la cinquième question كتقول où habitait le narrateur؟ فين كان كيسكن لو ناراتور؟ دار بوعزة، ou bien دار الكبيره، ou bien دار بركه، ou bien دار شوافه. هادو اختيارات بيان سور يقدروا يحطوهم لينا وحنايا عارفين وقارين لو رومون مذكور بزاف دار شوافه ومعروف بلي لو ناراتور كان كيسكن في دار شوافه. وندوزو السؤال الموالي كيقول لنا qui sont les locataires du deuxième étage؟ يعني لي لوكاتير هما الكرايه، الناس اللي كاريين في لو دوزيام ايطاج من دار شوافه. دار شوافه مقسمه لبزاف ديال ليطاج، كاين
le deuxième étage, شكون كيسكن فيه. عطاونا اختيارات. واش la famille du narrateur et la famille de Driss العواد. Ça veut dire واش عائلة لو ناراتور ولا الراوي ديالنا وعائلة دريس ورحمة وبنتهم زينب. واش la famille de Driss وفاطمة البزيوية. ولا la voyante et la famille du narrateur ولا الشوافة والعائلة ديال لو ناراتور. واش la famille du narrateur et فاطمة بزيوية. يعني غادي نختاروا شكون كيسكن في لو دوزيام ايطاج. Bien sûr, la famille du narrateur et la famille de Driss. Driss ورحمة وزينب هما اللي كيقتسموا لو دوزيام ايطاج مع العائلة ديال لو ناراتور. السؤال الموالي. À quoi le narrateur assimile-t-il sa mémoire à l'âge de 6 ans? ليش كيشبه لو ناراتور لا ميموار ديالو ولا الذاكرة ديالو منين كانت عندو 6 سنين؟ ليش كيشبهها باش كيقارنها؟ واش à un fruit vert ou là à une tablette vierge ou bien à une cire fraîche ou bien à une feuille blanche. شي حاجه شبه بها الذاكره ديالو من كانت عنده 6 سنين. واش لواحد الفاكهه خضراء ولا واحد لا تابليت فيرج يعني واحد الصفحه بيضاء او بيان اون سير فريش يعني واحد الشمعه اللي مازال بحرا شاعله مازال في طور يعني الاشتعال ديالها ou bien à une feuille blanche ولا واحد الورقه بيضاء صفحه بيضاء. دونك à une cire fraîche هادشي مذكور عندنا في لابواط خاصنا غير نكونوا عاقلين عليه مزيان. Qu'est-ce qui distinguait le narrateur des autres enfants de son âge? شنو هو الحاجه اللي كانت كتميز distinguer ça veut dire ماذا يميزه لو ناراتور هو الكاتب ديالنا على الدراري الاخرين اللي من نفس العمر ديالو. شي حاجه كانت كتميزو عليهم. واش لاسيدويتي واش لو غيف واش لانتيليجونس واش لا ريشيس يعني واش الذكاء واش الغنى واش لاسيدويتي ça veut dire الانضباط ولا الغيف هو الحلم. يعني باش كان كيتميز سيدي محمد بالحلم. حنا قلنا في لي بيرسوناج ملي كنا كنعرفوا بلي بيرسوناج ديال لا بواط ميرفي قلنا يتميز معروف بالوحده ديالو و غيفور يعني كيحلم عنده احلام. سؤال كيقول quelles sont les origines des parents du narrateur. les origines هما الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور. شنو هما الاصول ديالهم؟ واش origine فاسي ou bien origine andalouse ou bien origine montagnarde ou bien origine citadine. دونك شنو هما الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور بلا ما نحتاجو نفكروا بزاف وقلناها ديجا باللي الجذور و بيان الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور من الجبال. هما الناس ديال الجبال كانوا سكان ساكنين في الجبال الاب ديالو الام ديالو دونك مونتانيارد. السؤال تيقول le frère un grand maigre à barbe noire dont les yeux lançaient constamment des flammes de colère habiter la rue Julief. دونك هنايا هذا وصف. هنايا الوصف كيوصف لينا الفقيه. قالوا بلي عنده ان غران ميغ بارب نوار واحد سيد ضعيف وعنده واحد لا بارب كحله دون لي يو لونسي كونستامون دي فلام يعني عينيه كيرسلوا واحد العافيه من عينيه كتبان العافيه في عينيه و ديال العافيه ديال الحزن يعني التقلاق لو كولير ديال الشر ابيتي لا روجياف. هذا واحد الوصف. عطاونا جوج اختيارات قالوا لنا هذا الوصف واش سي اون ديسكريبسيون فافورابل او بيان سي اون ديسكريبسيون ديفافورابل. واش هذا الوصف يعني وصف واش ملائم ولا غير ملائم واش وصف ايجابي ولا سلبي واش كيليق بالفقيه ولا لا. دونك الوصف اللي هو ديفافورابل حيت الفقيه ما وصفناش في لابواط بهذه الطريقه. هنا الطريقه اللي موصوف بها طريقه فريمون نيجاتيف شريره الفقيه ما وصفناش هكا. دونك سي اون ديسكريبسيون ديفافورابل اللي هو وصف غير ملائم وغير مناسب. وندوزو لاخر سؤال في هذا لو شابيتر 1. اخر سؤال في الشابيتر الاول. هادو مجموعه ديال الاسئله درتهم لكم متعلقين بالشابيتر الاول. مازال لي شابيتر الاخرين حتى الشابيتر 12 وجدت لكم دي كيستيونير اللي خاصين بكاع لي شابيتر. بالنسبه لاخر سؤال في هذا لو شابيتر كيقول dans le bain mort سيدي محمد se sentait واش seul ou bien content. في الحمام واش سيدي محمد كان كيحس بواحد الاحساس
واش سول ولا كونطون. وكما قلت لكم الا عندكم بحال هذا السؤال ديال الاحاسيس ديال سيدي محمد، سوا لا سوليتود سوا لو غيف، يعني هادو جوج متميزات وبيان جوج ميزات كيتميز بهم سيدي محمد. لا سوليتود اللي هي الوحدانيه، ولو غيف اللي هو الحلم. دونك ماشي الفرح ماشي الحزن، ما مذكورش عليه بزاف ديال الفرح ولا بزاف ديال الحزن، ما مذكورش عليه. هادشي مذكور باللي هو وحيد كيحس بلا سوليتود، وغيفور يعني كيحلم. دونك الجواب الصحيح هو سول، يعني كان كيحس بالوحدانيه. وفي اغلب الوقت كما قلت لكم سيدي محمد كيحس براسو وحيد، والونيس الوحيد ديالو هو لا بواط ا ميرفي ديالو. دونك غنحبسو حد هنا بالنسبه لهاد لا فيديو هادي، غنخليوها خاصه بالشابيتر 1 باش اللي بغى يراجع شابيتر 1 واللي عنده مشاكل في شابيتر 1 غيجي ديريكتومون لهاد لا فيديو هادي، غادي يتبع معايا المراحل اللي خدمت بها والاسئله والاجوبه اللي ناقشنا. غيكون كومسا عرف شنو كاين في شابيتر 1 ديال لا بواط ا ميرفي، كاع المعلومات اللي خاصكم تعرفوا كاينه هنا. ميرسي بور فوتر اتونسيون، تلقاو في الفيديو المجيه ديال دوزيام شابيتر.